السلام عليكم، مرحبا بكم في نوتر شين تيزويت إيميهي كويزين. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم غاتو بالعسل وبجوج كريمات، حدا ديال لافاني وحده ديال الشوكولا. هاد لو ديسير ساهل في التحضير. غنحتاجو ان شاء الله 4 ديال البيضات، 150 غرام ديال السكر سنيده، 210 غرام ديال الدقيق ابيض، 100 غرام ديال الزبده، معلقه صغيره ديال البيكربونات، ليمونه محكوكه، 100 غرام ديال العسل. لا كريم غنحتاجو 300 ملل ديال لا كريم شونتي، سطر الحليب، ساشي فانيل، 3 ديال المعالق ديال مايزينا، معلق كبار، 200 غرام ديال السكر سالينا، 30 غرام ديال الكاكاو، 2 معالق كبار ديال حليب غبره، 10 غرام ديال الزبده. وغنحتاجو واحد لو مول كبير، اولا الا بغيتو تختاروا دي مول انديفيدويل. ندوزو ان شاء الله طريقه التحضير. في واحد الكاسرونه غادي نديرو العسل، غنزيدو عليه البيكربونات على عافيه مهيله، نحركو مزيان حتى كيولي لنا خليط بحال هكا. وغادي نزيدو الزبده، 100 غرام ديال الزبده، وغنخليو الزبده تذوب. ملي تذوب غادي نحيدو الكاسرونه من العافيه. فواحد الاناء غادي نهرسو البيض، غنزيدو عليه السكر، نخلطو مزيان، نضربو مزيان حتى الخليط ابيض، ونزيدو قشور ديال الليمون، ومن بعد غنزيدو الخليط اللي خليناه يبرد ديال العسل والبيكربونات والزبده، ونحركو مزيان. من بعد غادي نزيدو الدقيق، نزيدو بشويه بشويه حنا كنحركو. خليط خاص يكون عندنا متجانس بحال هكا. غناخدو واحد الطاولة كتمشي للفران، غنديرو لها بابي كويسون وندهنوها بالزبده مزيان، وغادي نخويو النص ديال الخليط ديال العجينه، نديروها 20 دقيقه طيب على 150 درجه. دابا ندوزو لا كريم. في واحد الكاسرونه غادي نخويو مايزينا مع لافاني مع الحليب غبره، وعاد غنزيدو الحليب على عافيه مهيله. هاد لا كريم ما فيهاش البيض، يعني اللي كيضر البيض ولا ما كيحملش ريحه البيض في لا كريم. هاد لا كريم بنينه وفيها ريحه زوينه ديال لافاني. من بعد ملي غتعقد لينا بحال هكا غادي نحيدوها من فوق العافيه. من بعد غادي نضيفو 10 غرام ديال الزبده، نحركو مزيان باش تذوب فيها الزبده، ونخليوها تبرد. من بعد غادي نضيفو 2 معالق ديال لا شونتي، وغنخليو لو ريست نخليو باش نديكورو بيه الكاطو ديالنا. من بعد غنقسمو لا كريم على زوج، وحده غنخليوها بيضه لافاني، وحده غنزيدو فيها الكاكاو، ونحركو مزيان باش ينسجم الكاكاو مع لا كريم، ونحتفظوا بهم للتزيين. دابا غادي ناخدو الكيك لي طاب كيف كتشوفوا محمر وزوين. غنبدا بالصغار، بليمون الصغار كيف كتشوفوا محمرين من زوج جويه. وهاد الشيء اللي بقى ديال الكاطو غنحتفظوا به حيت غنستعملوه من بعد. غندوزو لا دوزيام بات، غادي نقطعوا فيها لي غون كبار، وغنخليو هاد لي شاط، هاد الكاطو لي شاط غادي نخليوه، وغادي نحمروه كيف كتشوفوا، وغنطحنوه، وغادي تخرج لنا واحد الغبره البودر بحال هكا. دابا غادي نبداو نستفو الدوائر ديال الكاطو. هنايا عندي الليمون مع السكر، طيبتو، درت معاهم الماء وطيبتهم حتى ولا عندي ان سيرو ان بيبي تو جلي ان بيبي، يعني سردتو بهاد السيرو باش يجي رطيطب. ما عندكمش ما تستعملوش، بغيتو تستعملوا غير الماء والسكر، كاين اللي كيدير السيرو غير بالماء والسكر كيف ما بغيتو، اولا بغيتو تانبيبيو بالقهوه ديروا الماء طايب وديروا القهوه. انا وليداتي ما كيبغوش القهوه، داكشي درت الليمون. وكنبداو نديرو كريم شوكولا، كريم فاني، ونحطو عاوتاني واحد الساقل ديال الكاطو حتى كنساليو الكاطو ديالنا، حتى كنساليو الطبقه ديالنا.
غنديرو في الفريغو لمده 2 حتى 3 ديال السوايع. ندوزو للكاطو الكبير بنفس الطريقه، كان امبيبيه وغادي ندير لا كريم. هنايا غادي تلاحظوا غادي نزيد دي بسكوي على كوير كانوا عندي في الدار، وقلت ليش ما نزيدهمش باش يجي واحد المذاق زوين. عندكم ممكن تستعملوا، ما عندكمش ماشي اوبليغاتوار. وغنبيبيهم حتى هما حيت كيكونوا شويه قاصحين. نورمالمون دي بسكوي على كوير كيكونوا بالكافي، مع وليداتي كيف قلت لكم ما كيبغوش الكافي، خدمت غير بالليمون. ولكن الا درتو بالكافي يعني الناس الكبار غادي يعجبهم اكثر. وغادي نزيدو طبقه ديال الشوكولات، كريم الشوكولات كيف كتشوفوا. وغنزيدو لو سيركل ديال الكاطو اللي بقى لينا حتى هو غنبيبيو، حتى هو غادي نسردوه بالليمون، وغنديرو في الثلاجه لمده 2 حتى 3 ديال السوايع. من بعد 3 د السوايع ها هو الكاطو شاد ليا مزيان. دابا غادي نبدا نزوق فيه بلا شونتيي، غنبدا في لا ديكوراسيون كيف كتشوفوا بواحد لا باليت باش كنخدم. لا شونتيي ما تكونش قاصحه بزاف وما تكونش سائله. هاد لا شونتيي غتساعد ان هاد الغبره ديال الكاطو تلصق ليا عليه. ما عندكمش لا شونتيي في لا ديكوراسيون كنستعملوا الكونفيتور ولا العسل. انا غنبدا دابا كندردر عليه لا بودره ديال الكاطو اللي خدنا اللي وريتكم قبيله. كتحاولوا تغطيو البلايص كلهم اللي بيضين باش ما تبقاش تبان لا شونتيي. وبصحه وراحه. ها هو الشكل النهائي ديال الكاطو. غديروا لا ميم شوز الكاطو الكبير بالطبع. ها هو الشكل النهائي. كان عندي كولي ديال الفريز، زوقته بالكولي ديال الفريز. انا غنقطع لكم ان تي مورسو باش تشوفوا لداخل كي داير. كيف كتشوفوا الطبقات باينين، منظر رائع. غندوق شويه، كيدوب في الفم يعني وبارد ومع هاد الصهد جا هو هذاك. كنتمنى تكون هاد الوصفه نالت اعجابكم، وكنتمنى انكم تجربوها وغادي تعجبكم ان شاء الله، حيت بارده والكبار والصغار كي قلت لكم غادي يحمقوا عليها سورتو مع هاد الصهد. نقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في وصفه جديده باذن الله. وما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد. وما تنساوش خليونا لي كومونتير ديالكم والاسئله. اي سؤال تطرح لي راه كنجاوب عليه. وشكرا بزاف على لي كومونتير ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم. ما تنساوش تخليونا لي لايك لي جيم، ولا ممكن تبارطاجيو لاشين مع اصدقائكم ومع لا فامي.